سميتما السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله يريقا كني مليح. نهار تقرشت سبحان فقط سبحان طاش نما شيت ان شاء الله داكم تعجب ان شاء الله تسين تاداش نتعجب سويتما فانتي ديك هذه الطريقه. روح المجازا بشري ديال المجازا حلال قديني ويغد كيلو نمشي سقان نتقرشت 7 € وثي غريشه تقرشت خصطاس صيختي تعذر ديجا تعذرت الساعه ديك الناس قاعر وسخني دا سيتيرين كس الناس كلشي توالت مش تشمرتش صفا مش سقاني كسختي تقسخ توالنت ميتي تصغيخ استخدم مني دي كونجيلاتور دي النيبيران باش تجمد توالنت مذفر جوات حديش خشاغ دناتي تكسخ حيت شنترتيام زكامتي دويخ غيرتي دي كونجيلاتور لو كسختي غيرتي تفسير طريق مش تجيش تجي قمت موزوع الطاس 100 صباح سويتما تصبح انت الطاس هذاش تعجب الطريقه من زيت الكير. انا باش سقان تقسخ بسم الله تقسخ تشوطي تنتحلو شي نختم قراني مش ما تخص نطاقه ماني تموزوع وتعقب شغا بلاصونس تقرشتي شاري تعقبها بلاصونس خميتري تقسست مرا قست ما تعقب تحلو تسلا تاتغي ما مني دي شاذق متنن حيت تموزوع الطاس تطفيخ في الناس تقرشت نو يندوز رازو خدو خصني شاري مي دوماج وغاسنشا غاسنت نو يندوز وها ميت الصباح الطاس غيرت كسرو نوامان دي صماضن على ساسخ باش سقان تقرشتني غاري الليمون بدات غير دي كونجيلاتور باش ما تف حيت خصها باش متروا غاري شات كسختي دي تكخامين دير حوايج ازين الليمون اتكخيك باش سقاني تقرشت اتكخات ستاثا تكخات الساثة حتى تستاثا مليح تستاثا 15 مينوت تاع 20 مينوت غتستاثا مليح حسيك صريح نين تقرشتي الليمون عادي يتغكخاتو ما رديتني مزيانين ويسين شا مثلا ثم قرانين قدين تسنه تاع الشهر نصنت سنه تاع كنت حتى مزيانين قعاتني مزيانين 18 19 20 26 قنت هي ساسا نغد مش استقدي اماميتا يتقرشتي مي ديك شي حاجه قنت هي بارطاجيتي ديك كذنا يتبارطاجي ديك السنت صافي شنو ثاني تنقراني نقثني قحسنت صافي سنت من عكنت حيت سورتو ثاني يقان تكنت وسي نتا وازن واش تجي في سنت الطاسه كوزينه لو خامي عزو تاع قلت شي حاجه قنتش تاسا نغد خيفتوب من تكاد بارطاجي ديك نخشارك ديك نخ لي غوسات نم باش تنتقرا الشيء صافي قصقت قعدتي شاوطتي مزيانين مره خصك تقسم تمقران كوري الجن ما مشى سيتك عاد نستعجب هني دي جوادان ميتري دي سادان دايس مي وغا وتغاسنو في خشا مريجتو في خامني تري عاد رختيط باش نتسمر ما مشيت عاد داريتو ثاني مزيانين وسنتشا تري مري غاش باش عاد درخت قراشت مش عاد درخ هذان ايتو هذا نضارني ثانسري دير مريح تنن راني هني كواماني كسيتخو ليمون سمحتي ليمون صافي ان شاء الله ورات نوني غاديش ندير ديك الساعه خاش ندير السمرخ باش تكن لو غير قادي نغيرتا غيرتي مامي تهمغا حيت كسورني ويشتيشا كيلو ني فاي الطاس حيت مزوات كيرتي ماميتا جيرت ساعه مليح شي 20 مينوت تاع حرامين تي هو الساعه توماني سماضن توارنت الساعه توماني سماضن كسغسي ماسا مني الليمون اتصفاي الطاس تام زاغوت شنو مرات كيتا تشنت صافي قعدت يتمنى ان شاء الله سويت باش نتعجب تقديكيش بارطاجي ديكيش الفكره او صافي اما لا تعجبش نتو جنتاي لايك عاون انت ما خصنا جنتاي لايك عمد نتخلاك لوشات هني تزقوخت النساء سابوني نسوة دايه باش اتكسا تعقب تشمرت باش تابونيت من مساسه باش سقنا عشتي دياوا قلت راه تبصرينا ني الجاد جيت وتم قرانينا الطاس راه طوماطيشين غاريتي الشاف كسختي الساز غاثوات غاري فيها شويه نجغبه ماني تكخ باش نشقو صبا موتي الشاف روخاتي الشحني مغاد مي راه حاز اختي الشاف نوني وغاري وفي خشو في ختلاتني وها تي الشاف تزيزه في الصباح الساعه ذخت غتقسختها مزيان كنت دايسي الشات دايسي الشات الصباح دي تقرشتني وتسيين عماسو داس سقيتي الشات يتي الشات دايس شنا دي تقرش ولا كتني وجيه الطاس يشت ما صمتوا شخاين كيخني هزيزه وتجير شات دايس الصباح الطاس
نورمالمون تقرشتو دي تعجب شايه طشو كيستكخشا ولا كتايني الطريقه هي الصباح الساعه تقنت مزوادي الليمون كيسكنتي الشاه تسكنت الطريقه يا مو تصبح سويت ما نصحك ان انت اتشن تقرشت نومي تعجب حيت قليل مي تعجبش صاوينو هذا سني تعجب وسن تعجبش صافي بسم الله غيرد كوكوط ازو خد كري كوكوط باشاتو حيت تمزوها الطاس والسيخ مايث ورويت ومن عايث قيم دي مامي تتمحيا السنه عصات دي كوكوط ازين ساعات ثم غيرد شطح عرشت على حساب المقدار نتقرشتي عاشنت صافي غير استقرجت مش سقانا يطلب سرني تشاتني اكيستقر هذه عارق تعرق مليح هادشي غتعرق مليح حتى تفتك شتوار انت تفات سواقع هذا في سويه ماني نجيب صرا ماني تشات في السويت نقعه اسك شوت نجمرح عاود على حساب لا كونتيتي غاش نتقرشت جنت ديس خيزو تجفت توانت لا تعجبها يمين صافي غير ديس الحمص وصافي هذا سكر حمص توانت تجي تعرق مليح هذا تشتي طوماطيش نيغير اخذت تفنجت طوماطيش سياخ تقشاخ تقسخت يا مامي تا عادي تقرشتي تقني عادي وصافي غاري مش سقان رعطو غاري سكين جبان الخرقوم الكيمون الفلفل مش سقان حاب عشان شويه مش سقان الهريسه دز الصباح كيفاش الهريسه سقعها مش سقان لي زيبيس نغاري شويه الزعفران الكولور هادو تعجبك مثلا التشمرات لابد مش مامي تذكري صنقيت الزعفران حسن نزيوالو وقعها اتجخروخا اتعرق مليح حتى في سي طوماطيش مي غايف سي طوماطيش عادي دي صاني خامن على صافي خاص قباخه صاني مش سقنا خاص قباخه تجخات اتسو طوماطيش النص يخصك الخصبه تزدسي الصباح تزدسي هذا مع كنوس وغاريشه غاري الخصبه وها صافي خاص باش سخن خاص قباخه تعرق صافي توانت نمشي تعرق تسوقع طوماطيش نيت سوا البصر نيت سوا كلشي صافي اساني ريترون ومن غرف نريترو غرف نزيد فراخ كسر ريترون ومن فرخ خاص ريترون ومن اتحرشخ باش ولا يترسق خاص قباخ كوكوط حتى تسويا ماني قاع السنقس خيلو غاز ازين ساعات السنقس اختوارت مش تسويا من شويه داي تعجب مامي تطري ذي سمنه تسويا من ما تلقى شويه تخميت رسمه وترسي قشامي توانت تسوى مليح ثم عمد خاص ثم اتارخ داس باش سقان تفنجت نجحيمص تفنجت شتا حلو تطيح حرامين حيت هي تعجب زي سرحي مزطس مرنا زود رحيم مزطس كنت سرحي مزطس امنا غير ديني شم 100 غرام من الرحيمص اساني على حساب 2 كيسان ومن توارنت 2 كيسان ومن باش توارنت رحيمص نيش ايوا مش ميغا ما ويقدر رحيمص دقختي توفا بو 20 ساعه يسنن نخت ازين مي غايو تعمر ديميكات قرديني بيره في وخاتو حاجه وخاتو خذ سكيخ الحمص يتكسخي تكتيس من بعد صافي جيخ تعاود واج 10 مينوت كيسر حمصني شويه ماني سقي قاعه دايس تنقيت دروس توامر تعجبش نتلاس رماق جنت رماق شو هي سي تعجبها تحرامين رماق اسويت ماش رماق التصوير زي سخصا ايسو مسخصا تقرشت يتكسل داي حاجه اقاش نتسوا مرزنت مش تفسي ما تموزو تفسي يشنا مراس شنت والله تصبح الطاس تمني ان شاء الله سويت ماذا شنت تعجب تمني كذي الشهر كنت مش سقان اكيد الشهر كنت اكيد تبارطاجي تتسقنتي الاصدقاء نشاط ما تعجباشنت الجنتاي جام ما خا واش نتعجب الجنتاي واش نتعجب وهذا نيبو المشكل ما واش نتعجب الجنتاي واش نتعجب
جنتي لي كومونتير عافاك نتمرة ثاني تجان لي كومونتير مرحبا بكم كلشي غاغوسة الريفية تشكركني تسويثما يثما كومونتير ني داي تجام عافاكم تشجع مايي كني وجابي بارك الله فيكم كلشي يثما سويثما ريفيين عافاكم بارطاجير دي كيدهم من تكخو من سينو من تكخو مشري من تكخي ثاوينو ان شاء الله غير يعجبكم هي يثما سويثما مش سقان وتتمشى عافاكم شارك ميكيدي جماي جام مش سقان عمد خسابوني هذه نحني سوديت زقختني عمد خاص باش راكم دي تكوا الجديد حيت تعجبيات الصواغ تعجبيات الساسخ بنتك اكيد ونشارك من تكي خوميني غير ولا تنوني ان شاء الله. بسلامه.